C'est deuxième stage مع الشيخ، groupe مليح، les joueurs كامل كيف كيف، un groupe soudé وكامل على بالهم شحال يستنى فيهم. ان شاء الله نجيبو la qualification. قال لي يعطيك الصحة اللي شرفتنا في الماتش تاع Champions League. قال لي عندي بزاف وانا نتبع فيك، الحمد لله جات في وقتها. ان شاء الله نمد اضافة ونفرح المنتخب الجمهور الجزائري ان شاء الله. هذا objectif كان عندي من البداية نهار اللي وليت، الحمد لله ربي وفقني. ان شاء الله نمد اضافه ان شاء الله ونفرح الجمهور الجزائري ان شاء الله. والله اجواء كانت مليحة وكلهم صحابي ونعرفهم bien، رحبوا بيا bien. ان شاء الله يعطيهم الصحة، وان شاء الله نخدم bien في les entraînements ان شاء الله باش نقدم اضافه ان شاء الله.